فاسده، وحنا كمواطنين حنا كنساهموا في الفساد. اخوان والاخوات، ترى العيد سنة مؤكده، ماشي فرض. بزاف السنن ما كنديروهاش، كنجيو حتى العيد ونتسلفوا ونتقجوا ونتزيروا ونجيبوا حولي. مالنا الموظف ما يقدرش يشري هذا العام العيد ب 4000 درهم. واخا موظف، شحال كيشد هذا الموظف؟ 5000 درهم، فيها الطريطه ديال الدار، فيها ولادو كيقراو في المدرسه، فيها مول الحانوت كيتسال، فيها الموضوع، باش غيشري الحولي؟ نجي نجيوك عند اجير كيشد 1600، 1400، باش غيشري هذا الحولي؟ هذه الدولة اللي جابتنا الحواله من اسبانيا، علاش ما دعمتناش؟ علاش جبنا حواله من راه عندنا الحواله، راه خاصهم العلف، خاصهم ياكلوا. وهذاك رئيس الحكومة اللي كيتبجع علينا بهذاك البرنامج اللي جاب لينا، اللي خلى المغاربة صوتوا عليه، استحمرنا، بالعربية استحمرنا. حتى حاجة ما طبقها. المشكلة اللي عندنا حنا، واخا ما نصوتوش كيطلعوا. هذا هو الاشكال. حنا دابا ما عندنا ثقة في حتى شي واحد. من الاخر، كي صوتي كي ما صوتيش طالع مشكاره. ما نصوتوش، ما نخرجوش، المغاربة كاملين غيطلع. يلا هما عصابه. الناس دارت الراميد، دو على الناس اللي عندهم راميد عطيهم الحولي. راه ما عندهمش اللي دير الراميد، راه ما عندوش. حقاش بصح ديك الراميد كيمشي للسبيطار كيتكون الحمار. هذيك الراميد كذبتو، درتوها قدام الدول الاخرى العظمى بان درنا التغطية الصحية ودرنا ودرنا ودرنا. ما كاين والو، من حتى للسبيطار rendez-vous عام. ما كاين لا تعليم، ما كاين لا صحه، ما كاين حتى حاجه، كاين الكذوب. هما عايشين تفجعوا علينا في الطوموبيل في الشعب. حتى انا واحد برنامج كياخذ 6 المليون، حتى علاش نعطيه طوموبيله ديال الشعب؟ علاش نعطيه المازوت؟ الشعب ما تلوموش. كتقولوا كياخذ 200 درهم، كتقولوا كيبيع راسو، كاين اللي كيفطر ما كيتغداش. ما كتسمى موسم، موسم كيقول يا ربي تجي انتخابات في العيد الكبير. ما تلوموش الشعب، الشعب مسكين وكل العصا. غدا امام الله راه يتحاسب عليا انا وعليك انت وعلى هذا وعلى هذه وعلى ما عندوش من يخلص غدا قدام الله. انا ما نسمحوش لي غدا قدام الله. انا كنهضر دابا على المسؤولين، ما عندهمش الضمير اخويا. كاين ناس كيشخر. الغلاء ديال الاضاحي ديال العيد غلاء زعما سبحان الله، سبحان الله. كما قلت دائما في الحوارات ديالي، في الريبورتاجات، حسبنا الله ونعم الوكيل في المسؤولين ديال هاد الدوله، حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. دابا بيني وبينكم، انا ما كنهضرش على الناس اللي ماشي موظفين، كنهضر غير على الموظف. تخيل الموظف ما يقدرش يشري هذا العام العيد ب 4000 درهم. واخا موظف، شحال كيشد هذا الموظف؟ 5000 درهم، فيها الطريطه ديال الدار، فيها ولادو كيقراو في المدرسه، فيها مول الحانوت كيتسال، فيها الموضوع، باش غيشري الحولي؟ غيتسلف. الا شرا شي واحد غيتسلف، لان كما كنشوفوا حنا دابا ارخص حولي 4000 درهم، 3000 درهم. نديروا ليه حنا 3000 درهم، ما نديروش ليه 4000 درهم، 3000 درهم. هو كيشد 5000 درهم، انا حسبتها لكم. هذا موظف، قلت لك راه موظف ما يقدرش يشريه. اجي نجيوك عند الاجير، الاجير اللي كيخدم 1600، هو راه واخا القانون عاطيه 100 درهم، حنا المغاربة راه كنضيعوا. تجيب واحد اجير كيشد 1600، 1400، باش غيشري هذا الحولي؟ هذه الدولة اللي جابتنا، نهضروا حنا بالدارجة باش كلشي يفهم، جابتنا الحواله من اسبانيا، علاش ما دعمتناش هنا في المغرب؟ علاش ما دعمتناش؟ علاش جبنا حواله من حنا راه عندنا، ماشي ما عندناش الحواله، راه عندنا الحواله، راه خاصهم العلف، خاصهم ياكلوا، خاصهم ياكلوا. العلف غالي. وزيادة على ذلك، اصلا ملي كتدعم الدولة حتى العلف، راه شكون اللي ديال الحواله؟ هو راه رباعه ديال البرلمانيين والوزراء. راه شوف، راه ما كاينش اللي كيخمم في الشعب الفقير. من الاخر، كل واحد تيخمم في راسو. انا من هنا كنطلب الشعب يكون شوية واعي. واحد الصحابه، ما عقلتش على سميتو باش ما نديرش شي خطا، جاو عنده الامة كيقولوا لي الصحابه، راه كاين الغلاء اكثر، ما قدرناش نشريو. قال لهم بخسوا البضاعه. شنو هي المعنى ديال بخسوا؟ ما تشريوهاش. حنا الا ما شريناش الحولي هذا العام، راه غيردوه. اش غيديروا به؟ شنو غيديروا به؟ راه غيبيعوه لنا بالثمن اللي بغينا حنا كمواطنين. راه حنا كنساهموا، حنا دولة فاسده، وحنا كمواطنين حنا كنساهموا في الفساد. اخوان والاخوات، ترى العيد سنة مؤكده، ماشي فرض. بزاف السنن ما كنديروهاش، بزاف السنن، باش نكونوا واضحين. من راسي وجبد، انطلاقا من نفسي، لا ازكي نفسي على احد، من راسي وجبد. كنجيو حتى العيد ونتسلفوا ونتقجوا ونتزيروا ونجيبوا حولي مالنا، وهما يبقاو يوركوا علينا. يسالي العيد، والله العظيم ما نكذب عليكم، ماشي هذاك العام، واحد العام قبل منه، سالي العيد وانا بقيت كنخلص في الكريدي ديال العيد شي 10 شهور، اقسم لكم بالذي لا اله الا هو. قلة الوعي، كلشي شرا وانا ما غنشريش. ولكن هذا العام اقسم بالذي لا اله الا هو ما نشريه، ما نشريش، ما عنديش. واش نشفر؟ نشفر، ما عنديش. كيقول لك ولادي غادي يشوفوا الجيران كيذبحوا كيشويو. شوف. ولادي ما كيشوفوا. شوف شوف، هذه ثقافة عند المغاربة فقط. شي الدول الاخرى الاسلامية الاخرى بصح. كيعيدوا الاغنياء، كيصدقوا الثلث على الفقراء، على الغلابه. كيقولوا المصريين على الغلابه. اخويا راه حنا ما بقاتش عندنا الطبقة الوسطى، راه من جات هذه الحكومة ولا غني فقير فقط، ما بقاتش الوسطى. والله ما بقات. نتحداك، راه الموظف راه كيتسلف. عطيني شي موظف ما مسلفش وريه ليا، يقول لي انا موفر وما مسلفش، نتحداه. انا كنهضر لك على الموظف، اما مسكين اللي ما خدامش ولا كيتسنى يخدم نهار ويومين. والله خويا الناس اللي كياكلوا خبز ودفال، كنقسم لك بالله الا واحد الحالة وقفت عليها انا، الا واحد الوليد خبز كامل جابو قال لي خالتي عطيني درهم، ما عطيتو درهم، بقيت انا حاضيه الوليد شرى اللبن وخشى فيه الخبز كامل وخلطوه هشام وكالو بالمعلقه. اقسم لك بالله كاينه، نتحداك كاينه ونوريها لهم. ولا ما كانوش هذوك البرلمانيين وهذوك الوزراء وهذاك رئيس الحكومة اللي كيتبجع علينا بهذاك البرنامج اللي جاب لينا اللي خلى المغاربة صوتوا عليه، استحمرنا بالعربية، استحمرنا. حتى حاجة ما طبقها، حتى شي حاجة يعطيني واحد، حتى حاجة ما طبقها. والمشكلة اللي عندنا حنا واخا ما نصوتوش كيطلعوا. هذا هو الاشكال ديالنا حنا في المغرب، هذا هو الاشكال. حنا دابا ما عندنا ثقة في حتى شي واحد من الاخر، من الاخر. وعلاش كيصوتوا؟ راه الاشكالية اللي كاينه هشام كيصوتي كي ما صوتيش طالع مشكاره. والله ما نكذب عليك، ما نصوتوش ما نخرجوش المغاربة كاملين غيطلع. يلا راه عندهم هما عصابة، هما مافيات، عبارة عن مافيات. شي ديك مافيات كنسمعوا في طاليان وفي ميريكان، راه كاينه هنا. هي 600 درهم الحولي، وحنا خويا نشريو لهم 1500 درهم، وحنا يبيعوا لنا ب 1500 درهم ومستعدين نشريوه. بيني وبينك علاش الدولة تقام عليك ب 100 درهم؟ يا قلتوا الناس ديروا الراميد، يا قلتوا للناس، الناس دارت الراميد. خويا دو على الناس اللي عندهم راميد عطيهم الحولي، راه ما عندهمش اللي داير راميد راه ما عندوش حقاش بصح ديك الراميد كيمشي للسبيطار ما كيتشدوا الحمار. هذيك الراميد درتوها قدام الدول الاخرى العظمى بان درنا التغطية الصحية ودرنا ودرنا ودرنا، ما كاين والو من هادشي اخويا. شنو نتحداك سير للسبيطار rendez-vous عام. في السبيطار مشات وحده عندها الراميد وعطاها rendez-vous عام. عام موت، واش بغات بيه؟ موت ناقص واحد، شكون غيحس بك؟ ناقص واحد. اخبارك دابا الا متي خاصك تكون موجد واحد 1500 درهم نحسبها لك ديال شي هشام، خاصك تعطيه من l'ambulance كيخرج من الجامعة بلا مازوط، ونتحداك كاين هاد الهضرة، كيخرج من الجامعة بلا مازوط خاصك تعطيه 100 درهم. هذاك اللي كيحفر حفار مسكين، هذاك ما خدامش، هذاك ماشي موظف، 300 درهم هي شحال؟ هي 400 درهم. شري الكفن ب 200 درهم، شحال ولات عندك؟ 700 درهم. الغسال كاين اللي كيطوع، كاين اللي حنا نديرو مطوعين الغسالة. وخويا ما نموتش انايا، ما هادشي ما نموت انا والله. كنقول لهم عافاكم خوتي عائلتي، حتى حد ما يمشي يتسلف شي حاجة، لوحوني في البحر، لوحوني في البحر. والله للاسف الشديد هذا هو المغرب ديالنا، ما كاين لا تعليم، ما كاين لا صحة، ما كاين حتى حاجة، كاين الكذوب. هما عايشين كيتبجعوا علينا في الطوموبيلات بفلوس الشعب. هشام حتى انا واحد برنامج كياخذ 6 المليون، حتى علاش نعطيه طوموبيله ديال الشعب؟ علاش نعطي الشعب؟ علاش نعطيه طوموبيله ديال الدولة؟ علاش نعطيه المازوت؟ هو ليه؟ ليه؟ والله العظيم شوف غير في جديدة عندنا كيدوز من حدايا شي واحد راكب طوموبيله ديال الجامعة، ما كيكون السبت ولا الحد كتجيني البكيه، ولكن نبقى نهضر بوحدي، ما نبقاش نهضر. انا خايبة، انا خايبة سيدي. انا شوفوا انا كون عدمتوني، كون درتوا لي السم في شي حاجة، والله العظيم غنبقى نبرزط لكم مرة مرة نطلع لكم شي فيديو كنهضر معاك هشام. راه للاسف الشديد راه كاين الناس لا فطرنا راه ما نتغداوش، ولا ما تغديناش راه ما نتعشاوش. والله ما نكذب عليك، راه ماشي تهضر معاه هو شبعان فين عمره يعقل عليك. فين شوف العيان فيهم، العيان في البرلمانيين، العيان عند ولده مشروع كيدخل ليه 20 مليون في النهار، بار كازينو، فهمتيني؟ راه كيدرقوا ورا، هما كيجيو كيدرقوا ورانا، حنا كيدرقوا ورانا وحنا حالين وندوحوا كيقولوا ضحكوا الشعب قد ضحك. واش غنديروا؟ ما عندنا ما نديروا، نبقاو نتسناو القدرة الالهية. نقول لك علاش كاينه عندنا في المغرب كلمة فرقت يا سود هي اللي عندنا. شي من نجي نهضر انا دابا هاد الفيديو ديالي غيشوفوا شي وحدين، كاين اللي غيقول هاد السيد راه كتهضر بحرقه، كاين اللي وحدين غيقول لهم راه دافعينها، فهمتي؟ راه حنا عندنا، شوف عندنا فريق تسود، وعندكم تتشوفوا في الجسم الصحافي، راه هادشي معروف في الجمعيات المجتمع المدني، في الحقوقيين، في الاحزاب السياسية. شو تخيل دابا كنجي الله غنضحكم متفرجين. شوفوا البرامج ديال الاحزاب السياسية، وحزب يساري دير لك برنامج ديال حزب يميني وحزب يميني على عقلين و copier-coller، ومدوزين على الشعب كامل، والشعب كامل ما كيشوفوش، كيشوف 200 درهم. شوف الشعب ما تلوموش، كتقولوا كياخذ 200 درهم، ما تلوموش، كتقولوا كيبيع راسو كنحسبوها ريال في النهار. راه الشعب راه كما قلت لكم، راه كاين اللي كيفطر ما كيتغداش، وراه كاين اللي راه كيتسمى بالنسبة سنة انسمه كتسمى موسم. لا انتخابات، كيقول يا ربي تجي انتخابات في العيد الكبير. كانت جات واحد الوقت يا ربي تجي انتخابات في رمضان. كنقسم لكم فمي بالله، ما تلوموش الشعب، الشعب مسكين واكل العصا. راه العيب في الدوله، خاصني نباشر. وشوف راه غدا يوم امام الله راه يتحاسب عليا انا وعليك انت وعلى هذا وعلى هذه وعلى، ما عندوش من يخلص غدا قدام الله. انا ما نسمحوش لي غدا قدام الله. انت بعدا ما مسامحه؟ انا ما نسمح حتى شي واحد لي درهم ريال، لانني كنعيش العذاب. واخا نبان لك والله العظيم عايشه مع الاخوات، والصراحة نقولها، انا تحاربت في خدمتي، في رزقي تحاربت في، راه كنت مدربه، راه عندي sixième dan، حاربوني، انا تحاربت. الحمد لله شي انا ناكل خبز الدفال، والله ما نركع عليهم بالله، الركوع لله سبحانه وتعالى. صافي انا حاجة يديروا معايا زوينه، يدوزوا لي السم في شي حاجه، والله ما كذب. شي انا اللي بغيت نفتح، فتحت السبيطار المخزن، وما ننساش خير الخوت ولاد البلاد وبنات البلاد، والله ما نكذب عليه، ولا راسهم ارسالين. زعما ناضلت معايا واحد النضال، فتحه فتحه ما عنديش باش شريت الدواء. كنقسم لك بالله الا الدراري مساكن والدريات والاخوات والاخوة اللي شراو لي الدواء. راه كنهضر معاك، راه كنقول لك الواقع، انا كنهضر معاك دابا والله ما عندي درهم من فلوس العيد، لا عندي 260 ريال هي اللي عندي، اقسم لك بالله، كنقسم لك راه مشكله. راه لا جينا نبكيو راه حنا كنبكيو على الله، لا جينا نشكيو راه مصيبة كنشكيو على الله، حيت الله بوحدو اللي غيسمعنا. شي هاد الناس كيقول لك داك يخربقوا، يشوف هذا الفيديو ويبداه من الاول، هادشي كاين في المغرب، يقول لك والله ما يتوقعوا. وقسما بالله واحد السيدة لاباس على الله يزيد الله يزيدها، واحد العيد قالت لنا كاينه شي حاله نشري لها حوليه العيد، قلت لها كاينه. بيت لي عندها واحد البنية صغيرة، قلت لها داها معاك تشوف لمن غتعطيو العيد. اقسم لك بالله المراة ساكنة تحت الدروج، البنت مي دخلت مع امها، شافت البنت، الناس بدات كتغوت كتسحبوا كهف. قالت لها بسم الله ساكنين هنايا، ساكنين هنايا، لا لا ساكنين هنايا، اللي كتقراو ولادكم في اوروبا الله يزيدكم الله يعينكم. حنا ما كنهضروش على دوك الناس الله فرق الارزاق، كنهضروا على المسؤولين. ولكن هذوك الناس راه كاينين الناس، انا والله العظيم انا كنعرف واحد الدري دابا شاب خدام عند واحد السيد وكيكرفسو اجير، تهلا فيه، راه في هاد العيد شري ليه العيد، راه عندك راك ميسور، كنا ما عندك شري لهذاك السيد اللي خدام معاك، ما فيه باس غيبقى يترحم معاك العام كامل. انت كتعطيه ديك الخلصة وتمرمدو عليها والسلام عليكم، يجي العيد يخلص منها الكريه، يخلص منها الموضوع، واش يشري بها العيد، شنو غيدير بها؟ كيقول لك الاجرام كثر، راه ما عندناش الجريمة، راه خاص بالنسبة لهذا الفقر اللي حنا فيه، راه حنا واخا هكاك والله حتى كنخافوا الله، والله حتى كنخافوا الله، كنقسم لك فمي بالله الا تنخافوا الله، لان حنا راه خاص الجريمة فين تكون. راه كنهضر معاك من الواقع المغربي اللي كنعيشوه يوميا، اقسم لك بالله الا كاينين من راسو جبد، ربا مريض ما عندوش باش يشري حتى الدواء. انا غنقدر ندير ال clinique هشام، ها تنبقى نشوف فيك، كان عارفه انا مريض، عارفه مريض، كنقول لي ما فيك والو، كنقول لي ما فيك والو، راه تا كبرتي شوية ما فيك، والله الا عارفه مريض. الا مشى عند الطبيب غيلقى عنده السكر وغيلقى عنده الكلاوي، وانا غير ما عنديش باش ندير، ولا كاع جمعت الفلوس وديتو باش غنشري ليه الدواء هشام، الدواء غالي، باش غنشري ليه الدواء، باش غنشري ليه الدواء. كنكذب عليه دابا، كنتفلى عليه، جبت لي واحد الخنيشه قلت لي راه فيتامين هذا، قلت له هذا الفيتامين خلطته لي في الماء، قلت له ايه اسمعني حيت خاصو يعذرني راه ما عنديش انا. دابا هو كيشوفني الوالد انا لابسه بحال هكا كيتسحبني كنخرج كيعطوني الفلوس، فهمتي؟ كيتسحبني راه كان انا راه خدمتي راه واعرة، راه كنهز الصون، عرفت شنو هي الصون؟ كندير خدمة ديال الرجال هشام، انا ما كنديرش خدمة ديال العيالات، راه كنهز الصون ثقيل باش ناكل ديال الطرف ديال الخبز. وكاينين الاخوان الله يجازيهم بالخير والاخوات، كاينين وليدات ترينا وعندي هشام والديهم ما دازونيش دايرين ليا شهرية، واقسم لك بالله هشام والله ما ننسى خيرهم. كاين اللي دابا داير ليا 500 درهم في الشهر، وكاينين واحد الناس دايرين ليا 1000 درهم في الشهر، وكاينين واحد الناس من هاد المرار هداو ليا عمره عطاوها ليا غنمشي لها في رمضان باذن الله خلصوها ليا. كاينين الناس اللي ما نساوش خيرهم، هادو راه ما عندهم حتى علاقة لا مع السياسة ولا تيتعاطفوا معاك، عارفينك ما تقدرش ما نرضاش نطلب اي شيء. وحتى الاول تعاطفتي معايا واحد الوقت، انا راه ما نساش خير، انا اللي ديتيني قلبتي لي على خدمة، راه اش نقول؟ لا نقول انا الواقع ما كاين لا سكتي لا والو، هذا راه هو الواقع، هذا هو الواقع المر. دابا الناس كيشوفوك ما كترضاش، غادي لابس مزيان، ما كرهوناش نمشيو مشرقين، والله ما كرهونا نمشيو مشروطين، عاد يقولوا مساكن. اقسم لك بالله هشام راه الموضوع كيتساني عامين، يلا عامين غنخلصوا، يلا يا راه مصيبة، تجي تبكي على الناس خاصك تبكي على الله، دير الطبلة يدير لك مخرج. الناس تا هما الله يكون في العون، كله ظروفه، كله ظروفه. ولكن انا كنهضر على الناس المسؤولين، حسوا بالشعب شوية، راكم غتحاسبوا عليه، راه غدا قدام الله والله حتى غناخذوها، ما عندكم حتى حسنات، بعدا كناخذوا احسن حسناتكم، ما عندكم ناخذوها من لحمكم. غتولي تقول لي هيك، نقول لك سير في حالك. والله العظيم راه هذا هو الواقع اخويا، هذا هو الواقع. تقول لي العيد الكبير، العيد الكبير صافي قتلونا حنا الفقراء، حنا اللحم كنا نفرحوا له من العام لعام، حتى من العام لعام بقيناش غناكلوا واقيلا. هو هذا هو الواقع. وانا غنقدر نشري حولي ب 60000 ريال، غنقدر نشريه ب 50، غنقدر نشريه ب 40، ما غنقدرش. غادي نتفرج نهار العيد نسد عليا الدار ونقول لهم راه مشيت عيطت عند خالتي في مراكش. هذا هو الواقع. مولفين كنديروا نداءات، مولفين كنديروا نداءات، الله يتستحينا نديروا النداءات. كديري للاسف الشديد هشام، دابا هذا العام للاسف الشديد شتي الازمة ديال كورونا يلا عطات هذا العام، الناس اللي كيتعاطفوا معنا مساكننا مضرورين. نستحي والله الا دابا دايرة نداء لواحد السيدة عندها 5 ايتام فقط وحشمانه. كنتي كتجمعي الحواله، وما نقدرش هذا العام كنجمع، ولكن هذا العام راه ما نقدرش هشام خويا، انا عارفه ظروف الناس. استحييت تقول عطاتني واحد السيدة نور اختي تعاوني معايا في العيد، كنضحك قلت لها الله ييسر والله يفتح البيبه. ما نقدرش نقول لها ما كاينش، حيت ما نقدرش نقطع على رزقها. يقدر شي محسن تيعيط اختي نورا واش عندك شي ناس نشريو لهم، كاينين ولاد الناس. انا دابا ما كنهضرش على كنقولش لك ما كاينش الاحسان، انا كنهضر دابا على المسؤولين ما عندهمش الضمير اخويا. كاين ناس كيشخر بازلي، كاين ناس كاين بازلي ياكل في، والله العظيم حضرنا حنايا نقسم لك بالله راه الماكلة راه كتلاح، الفقراء ما عندهم ما ياكلوا. يدير لك اجتماع. انا داك اللي دار العرس بنتو بالغزال، دار العرس حتى داك اللي دار عرس بنتو بالغزال، داك راه عرس يديروا لها حتى بالحمام. انا كنهضر ليك ديري لنا اجتماع، باغي يقولوا غنديروا بوله في سيداوي، غنقولوا غنجمعوا نديروا خاصين نغدا ب2 المليون 3 المليون، على حساب من هذاك؟ على حساب الشعب، على حساب الميزانية. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يصايب الله يصايب. وسمحوا لينا كمل برزطناكم اكثر من القياس. السلام عليكم.